رحل من حمل 5 ألقاب أوروبية وأهداها لمدريد. رحل من أعطى قلبه الأرجنتيني لسيدة هواه الإسبانية بألقاب لا توفيها الكلمة حقها. ثالث أعظم هداف في الدوري الإسباني خلف أوغو سانشيز وتلموزارا، لم يدخر جهدا في إسعاد عشاق القلعة البيضاء وأحفاده في المانتاناريس. ألفريدو دي ستيفانو عازف سمفونية سانتياغو برنابيو ودع العالم وترك بصمته في جبين كل مدريدي. فيك احتارت كل المعاني وبك تبعثرت كل الأسامي، يا جوهرة تزن ذهبا أبديا وأسطورية اختصرت التاريخ بالأرقام. وداعا ألفي وشكرا على كل شيء. هذا هو لسان حال رئيس ريال مدريد فلورنتينو بيريز بعد رحيل الأب الروحي ومرجع الميرينغي. ارقد بسلام يا دي ستيفانو.